مرحبا بالجميع، إليكم غرائب اليوم. ولدت هذه الماعز برأس تشبه رأس قرد في قرية بمحافظة أسيوط في مصر، وقد أثارت الرعب بين أهالي القرية خوفا من تحولها إلى حيوان مفترس يأكل البشر. والحقيقة أن هذه الولادة الغريبة بسبب تشوه خلقي، وهذا ما يفسر نفوق الماعز بعد يومين من ولادته. كيف يزن رواد الفضاء أنفسهم عندما لا يكون هناك جاذبية في الفضاء؟ يستخدمون جهازا يقيس كتلتهم بناء على دفعهم له. صنع هذا الرجل هذه البيتزا كاملة من الإندومي بكل كفاءة. 3, 2, 1. Oh gosh. Oh gosh. Oh gosh. Oh gosh. يظهر هذا الروبوت العملاق وكأنه وحش مفترس سيبتلع ناطحات السحاب. عندما تعبر الطبيعة عن نفسها في أزهى صورها. تحب هذه السلحفاة التسلق بالقرب من قمة هذا التل حتى تتمكن من الانزلاق عليه ببطنها. I cannot with him. يقوم هذا القرد بمضايقة الكلاب بكل جراءة، ونراها تشعر بالخوف منه. كانت هذه السيدة مخطوفة من قبل هذا الشخص، وأثناء مرورها بجانب تلك السيدة أشارت لها بعلامة الخطف، فما كان منها إلا أن قامت بإنقاذها، وأشارت للخاطف أنها اتصلت على الشرطة. فهل هذا يعد اختطاف؟ هذه هي أغرب خدعة تصوير في العالم. Omhoog, mama. Wauw. Erop. Ja. Omhoog. هذه نهاية الفيديو، أأمل أن تكونوا قد استمتعتم معنا. أراكم مرة أخرى قريبا جدا.